بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي إبراهيم علي الحسين، مؤسس ورئيس مبادرة أبناء الأنصار الشبابية. نحن اليوم كنا في زيارة هي لتحت البسفل. هو من أجمل الدخول اللي موجودة في دولة قطر، وما شاء الله يعني تشهد إقبال كبير جدا من السياح. تقريبا كنا في 2017 جينا لرحلة المسجد وعملنا حملة بتاعت إعادة تأهيل للدحل. كان فيه كتابات موجودة على جدران الدحل، والحمد لله تم إزالتها في 2017 مع مطوعين المبادرة. والآن يعني للأسف يعني زيارتنا تقريبا الخامسة أو السادسة للدحل، وجدنا كتابات جديدة موجودة على جدران الدحل. هي صراحة بتشوه منظر الدحل وشكله حتى السور اللي موجود حول الدحل يعني تم تخريبه. وإن شاء الله يعني في مقبل الأيام يعني إن شاء الله غالبا الأسبوع الجاي نجمع مطوعين المبادرة إن شاء الله، ونقوم بإزالة هذه الكتابات الجديدة اللي هي بتشوه شكل الدحل. ونتمنى الجميع يكونوا معنا إن شاء الله في هذه الزيارة القادمة. Sri Lanka. This is the best place. This called Sweet Hall. Nice place to see. I hope everyone to see this place. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي حسن محمد علي، مطوعين أبناء قطر. اليوم قمنا بزيارة إلى كهف دحل البسفل، وجدنا فيه بعض الكتابات التي تشوه منظر الكهف، ونوعدكم إن شاء الله ببعض العمل كتنظيف للكهف وتحسين منظرها. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أبو كريم من مبادرة أبناء قطر. قمنا اليوم بزيارة لدحل البسفل لأول مرة، لأنه متطوع جديد في مبادرة أبناء قطر، فكانت زيارة جميلة وكان يوم من الأيام الجميلة. الدحل الجميل تشير بعض الكتابات الموجودة فيه، وهذه قاموا سمعنا من أبناء قطر القدامى أنهم قاموا بإزالة الكتابات في 2017 عندما زاروا هذا الدحل من قبل. وإن شاء الله تعالى سنكرر الزيارة لهذا الدحل لإزالة الكتابات المسيئة. السلام عليكم، أنا أبو خالد الصديق من مبادرة أبناء قطر. اليوم في زيارة دحل البسفل كهف، كان حاجة روعة شديد. أول مرة أزورها. المبادرة زارتها قبل كده تقريبا 2017، عملوا فيها تعديلات في كتابات مسيئة وفي كتابات كلها اتحسبت وتعدلت، في إضافة حصلت ممكن والشباب ما قصروا. بس أول لي زيارة اليوم كان شيء يعني حاجة عجيبة شديد وحلوة، وجد يعني زيارة موفقة. إن شاء الله نزور أكثر وأكثر ونقدر نصلح فيه أكثر وأكثر ونقدر نعدل في الحياة والإساءات الموجودة داخل. شكرا.